يخ على حالها. اليوم العرس ديال بنت خالتها، من العصر وانا واجد، ربع ساعة كنت واجد محسن لابس ومريح. هي دخلت للدوش مع 2 ديال النهار، هادي 9 ديال الليل، 7 ديال السوايع وباقا ما وجداتش. سولني اش كدير، والله ما عارف. المهم سمعت السيشوار 3 ديال المرات، شميت ريحه الحرق 4 ديال المرات، ديالاش الله اعلم. الا ما خفت نكذب غتكون 4 ديال المصلوح. واحد 2.5 ساعة دوزاتها appel vidéo مع صاحبتها سعاد، واش الزرق البارد ولا ال pistache foncé؟ وسعاد كتقول لها والله يا اختي لا حرت بيناتهم، والله اختي لا انا اللي حرت بيناتكم انت وياها والزرق وال pistache. قلت ندخل عندها للبيت النعاس نفك لهم هاد المنامة هادي. دخلت تخلعت تزعزعت تصدمت، لقيت قيساريه الحفاري فوق الناموسيه، اما الارض كراج علال تقول الشتا صبات بالصبابط، هما نمره وحده، وليني طالونات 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 من سنتيم وانت طالع، لون ما يشبه لون، لون ما يشبه لون. مرتي هادي، مرتي هادي، مرتي اللي تمنيت تكون، مرتي اللي تمنيت تكون ماشي هادي. درت demi-tour ومن تما وانا شاد الارض جالس مكوفر. الا تكيت غادي يتخربق ليا شعري وال costume غيتكمش، الا بقيت واقف غادي يضروني رجليا، الا تمشيت غادي نعرق. وليت كنحس براسي بحال شي مومياء كتستهلك اقل نسبه من الاكسجين. الضربات ديال القلب غاديين وكينزلوا. tension هذاك البارح طاح ليا ملي شرات ليا ال cadeau لبنت خالتها ب 5000 درهم، تما طاح حدا la caisse. جات 11 عييت تزيرت نط الحمام. وطلق راسك عطلتينا، الله يخليها قاعدة كما تيقولوا حتى كتبدا الصيده. بغيت نعرف من الصباح شنو كنتي كدير. الو كوثر، لا ما تقوليش لي دخلوا العروسة. لا لا حنا جايين، راي امين اللي معطل. امين؟ كيفاش امين؟ اويلي لا امين، انا راه خبر داعت في العرس. اييه اختي هاد الرجالة والله ما كيتفهموا ليا.